ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام مرة أخرى على قناتكم شوف عجائب البحر. حلقة اليوم إن شاء الله واحد لاسوب ديال هاد البرد سخونة إن شاء الله. المكونات ديالها كيف ما كتشوفوا شوية ديال الكالامار أو الباسامانو، شوية ديال القيمرون، شوية ديال الصدر ديال الدجاج اللي غادي نحتاجو، هذا الفطر كيف ما كتشوفوا، هذه الشعريه الصينيه ديال الروز، لاسوب ديال القيمرون، هذه بطاطا وخيزو محكوكين غير باش تجي لاصوص ثقيله شويه. هذه في العوض ديك لاصوص طوماط درنا حكينا مطيشه عاديه. هنا بصيله، شويه ديال الربيع، شويه ديال الثومه، شويه ديال الابزار، وهنا كنبغي شويه الكمون. لهذا غادي نبداو ان شاء الله في المكونات. ونسيت ما قدمش لكم الصوجه ديالنا. اذا هاد اللحظات ينطلق العداد. بسم الله. في هذا القدر هذا كنديروا واحد شويه ديال الزيت العود كيف ما كتلاحظوا، نديروا الثومه كما كتلاحظوا، واحد شويه ديال الربيع ما نديروش كامل، نحركو مزيان. كنزيدو عليه داك الصدر ديال الدجاج، فهاد العبكه هادي كنزيدو الباسامانو ولا الكالامار اللي متوفر عندكم، مرحبا. غنسدو عليهم واحد شويه، واحد 5 دقائق غير بين ما تجمعت لينا شويه كالامار بيض ولا شويه طيور، ونعاودو نحلو عليها. في هاد الاثناء هادي ملي تجمعت شويه كالامار كنلوحو عليه هاد القيمرون، القيمرون دغيا كيطيب. نزيدو عليه كما كتشوفوا الفطر، نحركو الكل. في هاد الاثناء نلوحو شويه ديال الكمون، شويه الابزار، وقليل من الملح. ما تكتروش الملح، ديروا القياس ديالكم باش ما تجرفوش. بطاطا وخيزو كيف ما كتلاحظوا هي خاتره. وفي هاد الاثناء كنزيدو ديك ديال لاصوص ديال القيمرون، ها هو وكنحركو الكل بهاد الطريقه هادي، وكنخليو المسائل ديالنا كطيب. وفي هاد الاثناء كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام غادي نضيفوا الشعريه الصينيه من بعد ما كنكونوا سلقنا كبينا عليها الماء طيب وضربناها شويه بالمخص. وكنضيفوا في هاد الاثناء 3 معالق ولا 4 ديال الصوجه. كنضيفوا المعلقه الاولى كيف ما كتشوفوا، نزيدوا المعلقه الثانيه، نزيدوا المعلقه الثالثه، وكنحركو نخصها واحد شويه، نزيدو ليها واحد المعلقه، نزيدو هاد المعلقه، ونحركوها ونخليوها واحد تقريبا 5 دقائق، ونزيدو عليها واحد شويه ديال المايزينا مخلطه بواحد شويه ديال الدقيق باش تقال لينا واحد شويه. في هاد الاثناء ندوروها
وفلفل. غنزيد واحد شويه ديال الربيع غير النسمه صافي، غير شويه ونحيدوها غلا داك ونحيدوها. شكرا لكم على حسن المتابعه والاصغاء، الى امل اللقاء بكم في حلقه جديده ان شاء الله. تعليقاتكم تهمنا ولايكاتكم تحفزنا الى الامام. شكرا لكم والى اللقاء. بالصحة والراحة. اللي كتوحم تسمح لينا بهاد لاصوب. أشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة. ما فيها باس، اللي شاف الفيديو دير لايك. شكرا لكم.